كان في قديم الزمان أخوين يعيشون في قرية صغيرة. استطاع الأخ الأكبر الاستحواذ على جميع ممتلكات الأسرة وعاش مع أولاده حياة الرخاء بين حاشية وخدم، بينما الأخ الأصغر لم يترك له إلا الذل والفقر والحاجة، وشاركته زوجته سوء الحال والأوضاع. طرق الأصغر جميع أبواب من العمل ونيل لقمة عيش نظيفة لأهل بيته، إلا أن الأقدار لم تنصفه يوما، خاصة أن في تلك الفترة ليس هناك مؤسسات للعمل، وكل شخص عليه أن يعمل في ممتلكات أهله وحرث زرعه. وبما أن الأصغر كان ضعيف ولا يطلب حقه، استغل أخاه ضعف شخصيته وغلق عليه كل الممتلكات والأبواب. في يوم ممطر ضاق المسكين ذرعا ونهض باكرا وهب على الخروج، فأوقفته زوجته تساله: إلى أين؟ فقال أنه سيذهب للبحث عن باب الرزق ولن يرجع إلا وهو يجد حلا لوضعيتهم المزرية. هنا الزوجة قالت له: ألم تطرق جميع الأبواب بعد؟ أظن أن جميعها مغلقة ولم يبق لنا أي حياة. ثم قال لها زوجها: اليوم سأذهب لأطرق باب الله، فهو باب لا يغلق أبدا. وحمل رجليه المتعبة والهزيلة وخرج يجول القرية ليلا ونهارا بوجه يغطيه الألم والأس. تاه في الوديان وخرج عن حدود القرية وحتى وصل للأعلى القمم الشاهقة. هنا ظهر له رجل عجوز تبدو على ملامحه سمات الوقار والحكمة. ساله العجوز بصوت حد وجد: إلى أين أنت ذاهب؟ وأجابه المسكين بصوت منهزم وموجوع: ذاهب لار الله. ثم رد عليه العجوز بصوت منخفض ومتأسف على حاله المغلوب عليه: الله لا يرى يا هذا. بعدها حاول الرجل إقناعه، بان عليه الالتقاء به لكون له أهل جوع وأولاد أنهكهم الجوع ومرض. ثم قال له العجوز: خذ هذه الدجاجة واستعن بها في تحسين أحوالك مدة. بعدها ضحك المسكين على أمره الميؤوس منه وأخبره أن له أكثر من دجاجة ولا يتمكن أيضا من الأكل كون ليس له إرض يخرجن إليه، ثم لا يتمكن من بيع البيض لأن جميع أهل القرية يعملون في تربية الدواجن ورعي الأغنام. ثم قال له العجوز: بل قلت لك هذه الدجاجة تضع لها قماش أبيض من حرير وتبيض لك قطعة من الذهب الخالص كل يوم. بعدها شكر المسكين العجوز اللطيف وعاد مبتهجا يجول الجبال والهضاب والوديان حتى وصل لمنزله مجددا. زوجته ما إنرته حتى صرخت من صنيعه وقالت أن البيت امتلاء من الدجاج. أخبرها أن تهدأ وتحضر له قطعة قماش من الحرير الأبيض، ووضعه تحت الدجاجة وأمرها أن تبيض. فرمت الدجاجة قطعة ذهبية خالصة. فرحت الزوجة وطلبت السماح من زوجها وقبلت راسه وأخبرته أن إلياس من جعلها تصرخ، أما هو حمل القطعة وذهب للسوق واحضر كل الخيرات لأهله. بقي الزوج يحضر جميع المستلزمات والزوجة تعد لهم أشهى الإطباق وأنفعها. فاستعاد الأولاد صحتهم ورجعت بسمتهم، وأخذ الزوجين يخططان من أجل شراء قطعة إرض والبدء في خدمتها واستعادة حقوقهم المنهوبة من أخيه. إلا أن تلك الأحلام لم تكتمل، حيث لاحظ الناس كيف للفقير يتحصل على قطع ذهبية خالصة. لم تدم مدة طويلة حتى سمع جميع أهل القرية بامتلاك المسكين المحروم من ورثه وأرضه لقطع ذهبية نادرة لا يمكن الحصول عليها بطريقة سهلة، فدب الحسد والغيرة في نفوس الجميع. بعث له رجل عجوز لا يخاف الله في هيئة رجل شحاذ، فطرق عليهم الباب وطلب منهم صدقة. فرجع المسكين لزوجته وأخبرها بأمر الشحاذ، فامتلأت شكوكها وقالت له: ربما تكون مكيدة لأن أهل القرية من شيمهم الحقد وأعداء النجاح. طمأنها قائلا أنه تذكر وضعيته يوم غلقت عليه الأبواب، فلهذا فهو غير قادر على غلق الباب على هذا الضعيف الآن. فتقدم إلى الدجاجة ووضع لها قطعة قماش من حرير مجددا وأمرها أن تبيض. العجوز الشرير كان يراقب كل تصرفاته وحركاته، وعندما عاد الطيب وناوله قطعة الذهب تصنع الشحاذ المزيف بالتفاجؤ وأن هذا كبير جدا، إلا أن الطيب طمئن أن هذا رزق من عند الله وإعطائه له لن يضره بشيء. أسرع الشرير لمبعوثيه وأخبرهم بكيفية حصوله على الذهب. لهذا في فجر اليوم الموالي تلثم مجموعة من الرجال وحضروا منزله واقتحموا عليه الباب وأخذوا جميع دجاجته بما فيها تلك التي تبيض ذهبا. تذكر الطيب نصيحة زوجته والشحاذ الذي أتى البارحة وهو نفسه الذي عاد اليوم وأخذ مصدر ثرائه، فبقت الأسرة المسكينة على تلك الحالة لمدة شهر كامل، فعادوا إلى حالة الجوع والحاجة والضعف. بحث الرجل كثيرا عن سارق دجاجته، ورغم أنه توصل إلى المصدر إلا أنه رفض إرجاعه الدجاجة، وكان يجمع عليه الناس ويتهمه أمام الملأ بالجنون وأن ليس هناك دجاجة تبيض قطع ذهبية.
حتى الحكام والقضاة كانوا دائما يدعون عليه بالشفاء وأن شكايته غير منطقية. مرت شهور أخرى حتى ساد الألم والعوز والفقر في منزله مجددا، خاصة وأنهم ركزوا على إشباع بطونهم والصدقة على الفقراء أولا. عرف المسكين خطيئته في عدم التنظيم والتخطيط رغم أن الله رزقه بالكنز. حاول لأكثر من مرة الحصول على عمل فلم يفلح حتى سقط ولده أرضا من قلة الجوع والمجاعة. حمل نفسه مجددا وهام في الشوارع والوديان والجبال والقرى ليبحث على الله. مشى الرجل طويلا حتى وصل إلى قمة جبل ثاني، فظهر أمامه العجوز الطيب مجددا وسأله عن سبب مجيئه مجددا. أخبره المسكين أن الله رزقه مرة وبسبب لطفه وحنية قلبه سرقت له الدجاجة مصدر قوته، لهذا عليه أن يرى الله. ثم أجابه العجوز مجددا أن الله لا يرى، إلا أنه سيساعده للمرة الثانية بتقديم له برمة. أجابه اللطيف أن منزله ممتلئ بأواني الطبخ ولا يجد ما يطبخ فيها، إلا أن العجوز الطيب أجابه أن هذه البرمة ما عليك إلا أن تغسل يديك وتوضئ وتحرك يديك داخلها كانك تحرك الطعام حتى تمتلئ لك بالكسكس واللحم. فرح المسكين وشكر العجوز وأخذ هدية الله الكبر وعاد فارحا لأهله. من رأته زوجته حتى تفاجأت لسبب شرائه لها وهم لديهم أكثر من 5، إلا أن الزوج أمرها أن تغتسل وتتوضأ وتحركها بيديها. ما أن فعلت زوجته ذلك حتى امتلأت بالطعام واللحم، ففرح أطفاله وشكروا الله كثيرا. بقت العائلة تتنعم بخيرات الله ورزقه مدة طويلة حتى استعاد الأولاد صحتهم وامتلأت أجسامهم، وبعد أن كانوا يغلبون ويضربون من طرف أبناء القرية بسهولة أصبحت لهم عظام قوية. عندما يتصارعون أو يتنافسون مع أبناء عمهم سارق ميراث أبيهم يتغلبون عليهم بسهولة، فدب الحقد والشكوك منزل عمهم، وحرضت زوجة العم زوجها بضرورة تعرف زوجها على سر صلابة عظامهم. خطط الشريرين لمكيدة واتفقوا مع خادمتهم أن تتصنع بأنها مطرودة وتتوجه فتمكث معهم. وفي تلك الليلة سمعت العائلة الطيبة الباب يدق بقوة، ففتح الطيب الباب ووجد خادمة أخيه تبكي ومجروحة. قالت لهم أن أخاه سيدها طردها من عملها وضربوها وليس لها أي مكان لتتوجه له ليلة. أشفق عليها الزوجين فأمراها بالدخول والمكوث حتى الصباح، ودخلت المزيفة الشمطاء تراقب عن كثب. لاحظت أن الزوجة لم توقد النار حتى تعد العشاء، ثم فجأة غسلت مباشرة يديها وتوجهت للبرمة وحركتها فمتلات باللحم والطعام. أكلت الجسوسة معهم ونامت حتى الصباح. مجددا سمعوا طرق الباب، فكان أخو الزوج سارق الثروة يبحث عن خادمته. تصنعت الخادمة بالاختباء وراء الزوجة الطيبة، إلا أن السارق أمرها بالمجيء معه وقال لها أنه حالة غضب عابرة، عليها أن تعود للعمل، فقط أن لا تكرر الخطأ مرة أخرى. شكرت الخادمة العائلة وغادرت مع سيدها، وقصت لهم سر البرمة التي تصنع الطعام في دقيقة، خطط الشرير للاستيلاء على البرمة. قام بوليمة وحفل كبير في القرية لمدة 7 أيام، وهنا بعث لأخيه وطلب منه مساعدته بأواني المنزل حتى يعد الكسكس طوال هذه المدة، إلا أن كل ما يقدم له برمة مغايرة يعود ويقول لها هات أخرى، حتى قدم له البرمة السحرية. استولى عليها الشرير وبقي يوزع الطعام واللحم على أهل القرية لمدة أسبوع، وعندما انتهت المدة طلب الطيب برمته وقدم له المزيفة حتى توصل إلى القضاة والشكاية. لم يصدقوا الضعيف، حيث لا وجود لبرمة سحرية تعد الطعام لوحدها واتهموه بالجنون. غضب المسكين غضبا كبيرا، فعاد للبحث عن الله، وما أن وصل لآخر قمة جبلية حتى وجد هناك العجوز الطيب بملامح غاضبة ومعاتبة، وقال له إلى أين؟ فأجابه المسكين إلى الله. فأجابه العجوز قلت لك أن الله لا يرى. ثم قال له الرجل لن أعود هذه المرة، اكتشفت أن الله رزقني لأكثر من مرة، إلا أنه يحرمني من رزقي لأكثر من مرة. فقال له العجوز ذلك كان بسبب تدبيرك وضعف شخصيتك، فالله رزقك بالميراث مع أخيك، إلا أنك تسامحت عليه ولم تدافع عليه بحجة الطيبة فاستغل ضعفك. الثاني رزقك بدجاجة، إلا أنك ركزت على التبذير قبل التدبير والتخطيط والتخزين، كما أنك وثقت بالغرباء وقدمت لهم قطعة ذهب سهل اقتنائها، وكان عليك حينها أن تقدم له فقط طعام أو خضر حتى لا يكشف سرك.
والثالثة عدت وصدقت عدوك ومن غادرك مرة وقدمت له برمتك السحرية ولم تتعلم أن أخيك أنه حرمك من ملكك وهو حاقدك والحقد فيه ميراث. لهذا الحل الأخير هو أن تتأدب أنت أولا. أخرج العجوز الكبير الموقر لعصا غليظة لها رأس كبير يشبه حجر، وقال تعويذة: حق أدبوزة يا دبوزة أخذ مشغلك يا دبوزة. فقفزت العصا وضربت المسكين لرأسه ثم البطن، ثم قفزت مجددا وضربته لوجهه حتى بدأ المسكين بالصراخ ويقول: اعترف بخطئي وضعفي. ثم أمر العجوز العصي السحرية بالتوقف، وأمر المسكين بحملها واسترجاع جميع حقوقه المسلوبة من أخيه وسارق دجاجته. حمل المسكين العصي ووعد العجوز بأنه لن يسمح لأحد أن يستغله مجددا، وأن يستعمل حسن التخطيط والتفكير وقوة الشخصية دائما في حياته وقراراته. ورجع قريته ودق الباب على الرجل سارق دجاجته الذهبية، فواجهه أمام الملأ وأمام القضاة مجددا بضرورة استرجاع الدجاجة التي تبيض الذهب. فسخر منه الرجل أمام الجميع وقال له أنه مجددا أنه مجنون. فرفع الرجل عصاه وقال تعويذة: حق أدبوزة يا دبوزة أخذ انشغلك يا دبوزة. وارتفعت العصي وضربت الرجل لرأسه ثم البطن، وأصبحت تقفز وتضرب السارق في جميع مناطق وجهه حتى جعلت السارق يسرق ويقول: احضروا له دجاجته التي تبيض ذهبا. ولم تكف العصي حتى سارع أهله واحضروا له الدجاجة الذهبية وأمرها بالكف عن الضرب. ثم توجه الطيب مجددا لأخيه ووجده في السوق وطلب منه ميراثه وبرمته التي تصنع الطعام، فسخر منه أخاه وحاول إذلاله، فأمر الطيب عصاه بالاشتغال وقال تعويذة: حق أدبوزة يا دبوزة أخذ انشغلك يا دبوزة. فارتفعت العصي للأعلى وضربت الرجل لوجهه ثم لأنفه، بعدها ضربة مبرحة لظهره ورأسه حتى أصبح الأخ يصرخ ويعترف بسطوه وأكله حقوق أخيه. ولم تكف العصي حتى تسارعت زوجته وقدمت له برمته، ونطق الأخ واعترف باستغلاله وحرمانه لأخيه من ميراثه، وأنه سيرجع له نصف ما ترك والده لأنه حقه. فأمر الطيب عصاه من الضرب وحملها على ظهره واسترجاع أول مستخدم القوة جميع حقوقه. وعندما عرف أهل القرية بقوته لم يستطيع أحد تقرب منه أو محاولة احتقاره، فاجتمعت فيه خصال الصدق واللطف والثراء، وأصبح يدرك عدوه من صديقه، وأصبح يعلم لمن ينفق ويصدق أمواله، وعاش عادلا وقوي الشخصية، وتعلم منه أولاده الشجاعة وعدم الخوف من مواجهة حقوقهم، وتعلموا أن الله يعطي من لا يتهاون، ولا يكفي الحصول على الكنز أن غاب حسن التخطيط والتنظيم للحياة. فالشخص لا يجب أن يكون ضعيف حتى يبرهن للناس أنه طيب، أما الطيب الحقيقي هو من يبدأ بحقه وحب أهله قبل حقوق الأخير. وقد صدق من قال أن المؤمن هو من يسبق بنفسه وعائلته، وليس من يتهاون على واجباته ثم يتكل اتكالا كبيرا على الله. فالله أمرنا بالسعي والجد وعليه بالمعونة والإعانة، وليس أن نربع الأيدي وننتظر من الله الثراء، أو ننتظر منه الرزق، أو ننتظر أن يشيد ويبني قصورا لنا. فضلا وليس أمرا. فعلوا الجرس واشتركوا في القناة. دمتم طيبين.